الناصية هي مقدمة الرأس، هذا مكانها. وصفها القرآن بأنها كاذبة خاطئة، كما قال الله سبحانه وتعالى: كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة. السؤال: الناصية لا تنطق، كيف يسند إليها الخطأ والكذب؟ لابد أن هناك سر عظيم خلف هذه الآية جعلنا نتفكر أكثر ونتأمل في بديع خلق الله سبحانه وتعالى للناصية والدماغ والجهاز العصبي. ذكر وموعظة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه، لن تستقيم حياتنا إلا به. The front part of your brain is the bit of your brain that tells you to be good. It's the bit that stops you doing naughty things if you're a child. Part of the brain that we think is involved in childhood neurological disorders. دكتور، الناصية أو ما يسمى بمقدمة الرأس، ما دورها في حياة الإنسان؟ مقدمة الرأس تعرف بالفرونتال لوب. الفرونتال لوب أو مقدمة الرأس مسؤولة عن التصرفات، كل ما يبدر من الإنسان مصدره مقدمة الرأس. قراراتك سواء كانت صائبة أم خاطئة. مقدمة الرأس تمثل ثلثين المخ، تمتد مقدمة الرأس من البداية حتى ثلثين. كل هذه المساحة مقدمة الرأس إلى هذه المساحة. تخيل في سنة 1842 ميلادي حدثت إصابة لأحد عمال السكك الحديدية في أمريكا، وكانت الإصابة في الجبهة أي منتصف الرأس، وتغير سلوك هذا العامل بعد هذه الحادثة تماما. And he lost the front left part of his brain through this accident, and his behavior changed. He wasn't able to stop himself doing things like gambling, like swearing, like drinking alcohol. He changed his personality overnight, and that's because the front part of your brain is kind of regulating how we behave in social situations. فقام العلماء والأطباء بدراسة حالة هذا الشخص، فاكتشفوا أن الفص الأمامي والجبهي لهذا الإنسان لها علاقة بسلوكه تماما. ولكن الله سبحانه وتعالى قبل هذه الحادثة ب 1300 سنة تقريبا وأكثر أشار إلى النبي عليه الصلاة والسلام بنفس هذا الكلام، أن منتصف الرأس والفص الأمامي للإنسان هو مسؤول عن سلوكه في اختيار الخير أو الشر. فيقول الله سبحانه وتعالى: كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة. فهذا هو إعجاز القرآن. كذلك المسؤول عن تصرفاتك، شخصيتك، إذا شخصيتك عدوانية أو شخصيتك حبيب وعاطفي، وهذا مسؤول عنه كذلك مقدمة الرأس. The front part of the human brain is really unique. It's the part of our brain which stops us doing certain things. مو بس كذي، هي مصدر أقوالك كذلك. أنت لن تتكلم بأي كلمة إلا إذا مقدمة الرأس أصدرت أمر أنك تتكلم، فأنت مسؤول عن كل ما يحدث في لسانك عن طريق مقدمة الرأس. When I talk to children I try and explain what the front of their brain does, I use the analogy of having the good voice and the bad voice, and the devil's telling you to do something, to eat the cake, to take the sweets, and the good voice is telling you no, don't do that, you'll get into trouble. وكذلك ممكن نزيد، يعني ممكن نتكلم أكثر في هذا الأمر، اللي هو مثلا يقول لك النظرة الأولى لك مثلا والنظرة الثانية عليك. من المسؤول؟ أنت واقع عليك، لكن ممكن مقدمة الرأس هي المسؤولة أنك تقول لك ثبت البصر. هو يحلل هذه المسائل. من يقوم بهذا كل العمل؟ هذا تقوم في أجزاء من الثانية مقدمة الرأس. فمقدمة الرأس تحتوي على بليونز من الخلايا العصبية، وتعمل هذا التحليل في ثواني عشان يقرر فعلك. الله سبحانه وتعالى يقول: كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية.
معنى السفع أي القبض والجذب، ومعنى الناصية أي الفص الأمامي لدماغ الإنسان، وهي المسؤولة عن إرادة اختيار الشخص للخير أم الشر. لذلك الله سبحانه وتعالى خصها بالعذاب فقال: كلا لئن لم ينتهي لنسفعا بالناصية. ويجب عليك أن تعرف أن كل الجوارح في جسم الإنسان هي جنود لهذا المكان في جسم الإنسان. فينا الجمال سمع وأبصار وعقل لا يزال يلقى بهذا الجسم آيات الكمال. وترى العيون كيف النبات من النواة له غصون، ودم وفرث منهما لبن يكون. لما تفكر أندرو البريطاني في هذه الآيات اللي فيها إعجاز الله سبحانه وتعالى بالناصية، وجد الهداية فأسلم. Why did Allah say that the front of the head was lying? Why Allah described the front of the head as lying? Yeah, He could have said anything. Yeah, Allah described it as such because that is where the lie originates. And there's many scientific analysis of the brain where we have the MRI scan. We can go inside and they do tests where they'll get you to say certain information and they'll see where it originates from the brain. And they found that the front of the head is where the lie originates from. So when you're telling a lie, when you're khadab, this part lights up. So that's why Allah described it as such, because who made the brain? Allah. دكتور، الله سبحانه وتعالى يقول: ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها. يعني كل دابة لها ناصية. السؤال: ما هو الفرق بين ناصية الإنسان وناصية الحيوان؟ طبعا الفرق الكبير هو أن مقدمة الرأس حيزها أكبر، حجمها أكبر جدا في الإنسان، وتحتوي على خلايا متطورة أكثر من الحيوانات. الجزء الأكبر من ناصية الحيوانات معتمدة على حاسة الشم واتباع الغرائز، تتبع غرائزها إلى أبعد درجة حتى لو حدثت هناك مخاطر. بما أن احنا نتكلم عن الجهاز العصبي للإنسان والدماغ، تعالوا نشوف عظيم صنع الله سبحانه وتعالى في هذا الجهاز العجيب. تخيل معي، يحدث في الدماغ أكثر من 100,000 تفاعل كيميائي خلال ثانية واحدة. وتخيل أن هذا الدماغ يستطيع معالجة 38 تريليون عملية أيضا خلال ثانية واحدة. فسبحان الخالق. The brain is the nervous system. So your brain is composed of billions of nerve cells, which are called neurons. And we have our nervous system. We have a central nervous system, which is our brain in our heads and our spinal cord. And then we have a peripheral nervous system, so outside of our brain and spinal cord, which are our sensory nerves, which lets us feel things, and the nerves which go from our central nervous system that let us control our movement. دكتور، بشكل مبسط كيف يعمل الجهاز العصبي في جسم الإنسان؟ الجهاز العصبي ينقسم إلى قسمين: جهاز عصبي مركزي اللي هو الدماغ والحبل الشوكي، والجهاز العصبي الطرفي. الحبل الشوكي هو حلقة الوصل ما بين الدماغ وجميع العضلات، يحيط منه العمود الفقري. نعم. ويحتوي على الديسكات، مو في ديسكات ما بين الفقرات. نعم. إنزين، وشوف شلون شكله على شكل حرف الأس. أنت الآن تقوم تركض وتلعب رياضة وهذا، ما توصل هذه الصدمات إلى المخ. ليش؟ منو اللي يحميك؟ يحميك شكل العمود الفقري والديسكات، ما توصل، يسمونها شوك أبزوربر. Thousands of different parts of the brain. But our brain, at a very gross level, at a big level, is composed of lobes, so lumps. So our brain, we have a frontal lobe, an occipital lobe, a temporal lobe, and those different parts, those are the big bits of the outside of our brain. The outside of our brain is called the cortex, and it's folded. It looks like lots of snakes almost. The outside of the brain, it's folded so that it fits into our skull, because our skull's quite small compared to how big our brain is. الحبل الشوكي له مقدرة أنه يتخذ قرارات بدون ما يرجع إلى الدماغ. ومتى مثلا لو لمست أنت شيء حار، يجب أن ترفع يدك عن هذا الشيء الحار بشكل سريع، بعدين يفسرها المخ. Another big part of our brain is called the cerebellum, and that controls coordination amongst other things. الجميل كذلك اللي يظهر في هذه الصورة كذلك
المخيخ، وهو مركز الاتزان. هذا هو المخيخ، مركز الاتزان. دكتور، ما هو أعجب شيء مر عليك في دماغ الإنسان؟ من أعجب شيء في دماغ الإنسان الغدة النخامية. الغدة النخامية تزن نص جرام فقط، ولكن يعني مقدار حبة بازلاء، حبة البازلاء أو حبة النخي جدا صغيرة، ولكن لك أن تتخيل أنها هي أهم غدة في جسم الإنسان. الغدة النخامية هي التي تتحكم بالغدة الدرقية، الغدة الكظرية، عملية التكاثر، هرمونات الذكورة، هرمونات الأنوثة، عملية إيش كثر تسحب ماء. أنت مو كل الماء اللي بجسمك تقدر تطلع، لا، إيش كثر تسحب ماء، كمية الأملاح، الأدرينالين، نبضات القلب، ضغط الدم، كل هذا. فلن تستطيع الغدد في الجسم العمل من غير غدة نخامية. Drink water. Our brain requires water to work. Drink plenty of water, stay hydrated. Use your brain, exercise it, read books, try problems. أنت تنام تتوقع أنك طفيت كل شيء، لا، المخ شغال والحبل الشوكي شغال، لازم الجهاز التنفسي يشتغل والجهاز الهضمي قاعد يشتغل ونبضات القلب. ما نشعر فيه سبحان الله، نعيش في حياتنا. نعم. وهذه من رحمة الله سبحانه وتعالى فينا، ما نشعر بهذه الأمور. نعم. ولكن الله سبحانه وتعالى دائما يقول وفي أنفسكم أفلا تبصرون. نعم. إعجازك الحق المبين وهداية للسائلين، لا باطلا بين يديك بل نور فجر ويقين. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله؟ من يستطيع أن يخلق دماغ وجهاز عصبي بهذا الإتقان وهذا الجمال؟ كيف يتجرأ لسان ملحد فيقول أنه لا خالق لهذا الإنسان؟ بل يجب على كل لسان أن يذكر الله سبحانه وتعالى، وأن يشكر الله سبحانه وتعالى الذي خلقه والذي سواه. يقول الله عز وجل: سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا. أنت الحقيقة لا الظنون، تعالى من بالحقيقة أنزل القرآن. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود، يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. أنا ما بيشعر أن هذا البرنامج هو برنامجي، هذا البرنامج هو برنامجكم. كل واحد فيكم ينوي من الآن أنه يكون داعية لله سبحانه وتعالى ولو بآية. ارسل رسالة أو صورة أو فيديو، وأنا بإذن الله راح انشر لكم كل هذه المقاطع اللي تكون مناسبة لعظمة هذا الكون، وأنها تكون تتكلم عن حكمة التشريع الإسلامي. ارسل الآن إلى موقع نون ولا تتردد.